السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. معكم أميرة في المطبخ. يا صباح الفل والجمال والسعادة والرضا يا رب على أجمل متابعين. أنا هو لسه صاحية الساعة 7 وكده، زي ما انتوا شايفين لسه الشمس ما طلعتش. طبعا اول ما بصحى طبعا بشغل القرآن، ارحب بالقرآن برضك وكده. طبعا قراية القرآن وكده دي يعني في بيوتنا بتنور لنا بيوتنا كده، وتبقى وتجعل فيها البركة في اولادنا يا رب، اللهم امين. وبرضك يعني صوت القرآن، لو في مثلا عصافير، لو احنا بنهوي كل يوم وندخل الشمس في بيوتنا، وان احنا برضك عندنا زرع بنربيه زي الورد، زي الفل، الياسمين، الحاجات دي كلها بتدينا طاقة إيجابية. وبرضك الالوان الفاتحه في البيت وفي بيوتنا وكده. انا طبعا انا من اكتر الناس اللي بتحب الدرجات الفاتحه، يعني حتى دهان الحيطان احبه فاتح، احب اللبس فاتح كده، يعني احب المفروشات عندي فاتحه. ما احبش الغوامق، اكره اي حاجه غامقه، بحس ان هي بتجيب اكتئاب كده وبتكتم الدنيا. هنا هو انا لسه فطرت طبعا وكده، ودخلت بقى قلت اما اشوف اعمل ايه. طبعا المحشي ده لازم له ان الواحد يصحى له من بدري. انا جايبه كرومب سلقاه ومقطعاه، وهنا هو انا جايبه بصلايه وبتبلها وهحط عليها قرنين فلفل. هنا قطعت قرنين فلفل عليهم حمر. بفضل اقلبها لغايه ما تدبل معايا. طبعا انتي ليكوا حر الاختيار ان انتي تتبلي البصلة في سمنة في زيت كده يعني. انا بتبل بصراحة، يعني اي اكل عندي لازم بعمله في زيت ذرة. طبعا زي ما انتوا عارفين ان انا معدتي حساسة مش بتستحمل، فلازم اي حاجة ان انا بعملها خفيفة يعني وكده. هنا هو انا كنت عصرة طماطم للمحشي، حطيتها على البصل والفلفل اللي انا تبلتهم. انا زي ما قلت لكم ان انا قبل كده يعني مش دايما بسبك وكده، علشان لما بنيجي نسبك وكده الاكل بيبقى تقيل فبيبقى متعب. انا ساعات اكترية الوقت ان انا ابشر الطماطم والبصل واقطع الخضرة واحط واغسل الرز وكده واصفيه واحطه على الخلطة اللي انا عملتها، البصل المبشور والطماطم المبشورة. والله يا جماعة، والله ان انا بعمله كده كأنه متسبك له، وبيبقى نفس الطعم كمان. بس انا النهارده قلت اغير لهم وكده، كمني بقالي فتره مش عملت محشي، قلت اغير واخدع وكده واعمل يعني اغير لهم في الطعم. هنا انا عندي البهارات بتاعه الخلطه: كركم، كمون، فلفل اسمر، كزبره ناشفه، ملح. هنا اهو التخديعة خدت معايا غلوتين. هنزل بقى بالبهارات اللي هي الكركم والفلفل الاسمر والكزبرة الناشفة والكمون والملح. هنا انا بعد لكم تاني اهو علشان اللي ما عرفش يعني يحفظ ويبقى حاطط في دماغه يعني وكده الطريقة. هنا اهو الطماطم كانت اتخدعت معايا، اتسبكت معايا بتاعة المحشي. انا بوريكم كل حاجة خطوة بخطوة. طبعا انا مش بستعجل على حاجه، انا بسيبها براحتها خالص. يعني اللحمه سبتها براحتها وقعدت حشيت وكده على البوتاجاز. انا مش بستعجل على حاجه، كل حاجه اللحمه لازم تستوي حلو، الاكل يستوي حلو، حتى المحشي بهدي عليه واسيبه يستوي حلو. احلى محشي اللي هو بيبقى على نار هاديه ده. هنا بقى انا فرشه اهو العروق بتاعه الكرنب، حطاه في ارضيه الحله بحيث ان هو ما يشطش معايا، او مثلا لو انا سهيت عنه ما يشطش. هنا بقى انا كنت بقلب اهو الطماطم التخديعه مع الرز وكده مع الخضره، وهبتدي ان انا احشي واوريكم انا بحشي ازاي. طبعا انا بوري علشان خاطر البنويت اللي هم لسه مبتدئين العرايس وكده. لازم برضك ان هم يتعلموا مننا احنا بنعمل كل حاجه ازاي. اول ما اتجوزت كنت بقعد اعيط طبعا، لان ما كنتش بعرف اقعد الف المحشي وكده، لغايه ما واحده واحده يعني واحده واحده يعني حماتي ربنا يديها الصحه ويبارك لي فيها يا رب ويحفظها، هي اللي علمتني ازاي احشي الكرنب الورق يعني بانواعه، الكرنب وورق العنب وكده يعني. ربنا يخليها لي يا رب ويحفظها ويديها الصحه يا رب، اللهم امين.
هنا بوريكم طبعا انا بحط الورق اللي هو له عروق في الارضيه، بحيث ان هو طبعا الكرنب مش بيستحمل، فبتلاقي ساعات السطر الاولاني ده لونه بيغمق معاكي كده يعني، فاي الورق اللي بيبقى تقيل وكده او جامد بقوم ناشف يعني وكده، بعد ما سلقته بقوم لفاه وحطاه في ارضيه الحله. ده اول حاجه بعملها اول دور. اللي فوق بقى بعد كده بحط اللي هو الورق اللي بيبقى طبقته خفيفه ده. هنا انا بعمل معاكم خطوه بخطوه اهو. يعني احنا بنتعلم كل حاجة واحدة واحدة، احنا مش الحاجة بتيجي يعني مرة واحدة وكده، لازم بنتعلم. ولغاية ما يعني سبحان الله لغاية ما حياتنا بتنتهي لازم بنفضل نتعلم وكده. بنتعلم من اللي حوالينا وبنتعلم من أخطائنا وكده. وربنا يدي كل واحد الصحة يا رب ويبارك له، لما هو إذا كان يعني لو هو بيساعد أي حد أو بيعرفه معلومة والكلام ده يعني وكده. طبعا هو بياخد عليها ثواب جامد يعني. بصراحة حماتي ربنا يخليها بتعاملني زي بناتها وكده، ربنا يديها الصحة يا رب وخليها لنا. هي ست كبيرة وبتعاملني زي بناتها وانا اتعلمت كل حاجة منها يعني، اتعلمت حتى الأصول كمان منها وكده، في حاجات كتير انا ما كنتش اعرفها كل حاجة اتعلمت منها. هنا بقى انا كنت قفلت الكاميرا وكده لان رجلي وجعتني وكده، ما بقدرش اقف وقفه كبيره، فقعدت على الارض خلصت حشيته كده. وبوريكم اهو بعد ما خلصت المحشي. هنا بقى انا جايبه معلقتين طماطم من التخديعه اللي كانت باقيه عندي من تخديعه المحشي، حطاهم في طبق. هنزل عليهم بشوربه وكده وهسقي بيهم الكرنب. الخطوه دي بتخلي طعم الكرنب رهيبه بصراحه يعني، تخلي طعمه حلو قوي. هنا اهو انا احط كذا مغرفه شوربه. هنا اهو انا نازله عليها بالطماطم والشوربه. طبعا انا بقى عندي حبه رز وكده، عملت بيهم سطرين ورق عنب في اصغر حله عندي. انا عندي ابن صغير بصراحه ربنا يخلوه يحفظه يا رب، يحب عندي بياكل الورق العنب وما بياكلش الكرنب قد كده. بس انا بصراحه يعني بقوله لازم لا نتعود ان احنا ناكل كل حاجه، وساعات يعني هو بصراحه بياكل برضك بيسمع الكلام وياكل برضك الكرنب، بس هو الأغلبية بيحبوا ورق العنب يعني. فأنا بقى عندي حبة رز قلت خسارة لا هرميهم، هعمل عليهم سطرين ورق عنب وخلاص. وهنا هو كان المحشي استوى معايا. طبعا انا حاطه حلقات ليمون على الوش وكده، بتدي مزازه كده للمحشي ورق العنب، بتخلي طعمه حلو معايا. هنا هو انا خلصت واستوى معايا وشرب العقد بتاعه. طبعا يعني ما شاء الله المحشي ده بنفضل نحشي فيه نص يوم ولا كده يعني، بنتعب فيه وفي حشو وكده. وما شاء الله بألف هنا وشفا يا رب، بتلاقيه خلص في ثانية كده في الأطباق. بس والله الواحد يعني بيقول ربنا يحفظهم يا رب ويديم علينا الصحة يا رب اللهم آمين، ويديم على أولادنا الصحة ويجعله يا رب بصحة يا رب اللهم آمين. لان طبعا جيل اليومين دول زي ما انتوا عارفين مش عايز شيبسيات، عايز الحاجات اللي هي طالعه جديده دي، عايز اندومي، والحاجات دي اصلا خطر وضرر على الصحه. فتحس ان العيل اصلا كانه مش متاسس، من اقل حاجه بيجيله انيميا. هنا هو انا كنت خلصت، ما طبعا مش كنت عارفه اتحكم في الحله لان عندي الرخامه مش عريضه، فكنت خايفه يقع مني والطبق يعني، خايفه يطلع بره الطبق ويقع منه ويبهدل الدنيا. فهنا كل شويه اجيب المعلقه احط حبه واستنى حبه. هنا هو انا فضيت حبه بالمعلقه.
طبعا يوم المحشي ده بيبقى مواعينه كتير قوي بصراحة يعني، وكده ومحدش بيساعد في حاجة، مواعينه بتبقى كتير وكده يعني، بيبهدل الدنيا وباقه. بس بيبقى أطعم أكل سبحان الله، هو الأكل المفضلة للشعب المصري، كل الشعب المصري يحبوا المحشي. هنا هو أنا غرفت المحشي. طبعا أنا كنت غارفة ورق العنب، هي كمان الحلة صغيرة حطيتها في الطبق نزل معايا كله، ما تعبنيش زي الكرنب. برطمان الزيتون ده كنا جايبينه من بيم وكده، بس طعمه حلو قوي بصراحة ونضيف. هنا اهو الكرنب انا عملته غرفته، وده ورق العنب معايا، ودي الشوربة. واللحمة طبعا انا ما قدرتش ان انا احمرها في سمنة وكده، سمنة بلدي، فجيت حطيتها تحت الشواية، والله كان طعمها حلو كأنها متحمرة بالظبط في السمنة البلدي. هنا هو ورق العنب بوريهولكوا تاني، وربنا يجعله يا رب بهنا وشفا. وتفضلوا معانا يا حبايب قلبي و... ويا رب بقى يعني تدعموني وتدوني لايك واشتراك في القناة. هنا انا بقى انا كنت خلصنا الاكل وكده، دخلت البلكونة نشرت، كان في غسيل نشرته، وقلت اقف اتهوى حبة بقى وكده. الشمس طالعة اهي والجو ما شاء الله حلو. طبعا هو بالنهار الجو بيبقى حر وكده، بس مهما كان يعني اليومين دول الجو احسن من اليومين اللي فاتوا، كان حر قوي بصراحة يعني، الواحد ما كانش بيستحمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.